هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ جاكم فيديو اسطوري، احلى فيديو بالقناة. اليوم راح نلعب game classic، يا كلاسيك العفو، مستودع gamer. راح نلعب مستودع وشوفوا لعبي وقيموه من 10 من 100، ايش قد ما تقدروا قيموا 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 لعبي من اي رقم ببالك، من مليارين، من 3 مليارات، اي رقم ببالك، المهم قيم لعبي. شباب قبل لا نبدي نجلد، فانت خلي like واشتراك وفعل جرس التنبيهات. اوه let's go، راح يبدي الجلد. طبعا شباب اكو هواي لواعيب يجون جهال، يجون يلعبون باللعبة وما ادري شنو وزامطون، شايفين لو ما شايفين ما مزح. الواحد تلقاه بعد حتى ما مسجل بالابتدائي يجيك يزامط ما ادري شنو، كل واحد قد النملة قاعد يلعب ببجي ويغلط. هذا النماذج ما ادري شو وقت يبطلون. شباب اسف على الصوت لين ما عندي مايك، كان عندي مايك وسماعة فعطلن، فانا بالدراسة فماكو شو اسمه مجال عندي اروح اشتري مايك وسماعة. ف شو اسمه يجون هذول الجهال كل واحد بقد النملة يجي عنده شو اسمه iPad وما ادري شنو، وكل هذا منوب. يعني لو انا عندي iPad وإيش اسوي؟ تليفون عندي تكنو 60 frame وهيجي شاقهم شق، لعد لو 120 لعد لو 120 frame شو راح نسوي بيهم احنا؟ تليفوني يعني شقلكم زين من يشغل جيرسكوب، يعني ما مو جهاز هو صح مال العاب، بس يعني ما يفيد العاب قوية، يعني مال اللعب بس يونس، مو مال احتراف وهيجي، يعني مال بطولات او شي، مال بس الجهاز هذا يفيد للتصوير. والله كاميرتي يعني شوي يعني زينة حلوة، بس جاي اصور بيه بالبوبجي من كاميرتي، اكو كاميرا داخلية لتصوير الالعاب، تصوير اي شي، يعني اكو كاميرا تصور بالجهاز. طبعا شباب ليش انا ايش اسمه اترك الفيديو؟ طبعا انا انشر هواي فيديوهات بس كل مسحتهن. فشباب بالمناسبة اذا وصلت 50 متابع راح اسوي احتفالية. شنو الاحتفالية؟ الاحتفالية مفاجأة، ايش ماشي راح اسوي مفاجأة لكم، ونفس اليوم راح انشر لكم 3 فيديوهات، 3 فيديوهات راح انشرهن. وارجع اقول لكم لايكك واشتراكك وما راح تخسر شي من عمرك ولا شي بحياتك، ترى like وبلاش واشتراك وبلاش. هنا انا راح شو اسمه نبدي game ثاني، هذا اخر game وراح اطلع لكم حساسيتي. شباب ما اوصيكم بس خلي like واشتراك وكمل الفيديو للاخير حتى تستفاد حساسية نينجا المجانية. طبعا انا اسمه تارك اللعبة وشوي لعبي صاير ضعيف، فهاد لعبي بس هذا مو لعبي، يعني مو لعبي الاصلي، يعني جاي العب اني مو كل قوتي مثل قبل، جاي العب بلا خلق وهسه بالقوة والله من جاي اصور وامنتج، مو شنو هسه بينهم من ورا الامتحانات. الله لا يجيبهن، الله ينعدهن، الله لا يجيبهن بعد علينا. يا شباب بسم الله الرحمن الرحيم نبدي ال game الثاني. شباب طبعا هاي الحساسية تركب على اي فريمات، شكو frame عندك تضبط هاي عناصر التحكم، عناصر التحكم متقدمة، هذا ننقلهن احسن من الكود. طبعا شباب اسمي هذا فوق جاي يشوفوه. طبعا شباب الاسم شو اسمه بالانجليزي. آسف لأن مقطع الحساسية شوية مقطي، فما قدرت اخفيه لين شو اسمه، اذا خفيت ورجعت راح يصير بيه شو اسمه فيد راح ينقص من الصوت، فقلت خليه. طبعا انا عاد اشوف مخاف ما يطلع عندي من جاي يشوفون فيديو اكو علامة مائية ولا لا. شباب هذا الفيديو راح يصير بيه لقطات، بس شنو لقطات علي؟ شباب راح يجلدون جليد وراح اجلد جلد. طبعا شباب ما جاي يلعب والله العظيم، يعني لعبي شوي ضعيف والله. على مود كنت من جاي اصور انا منوب، ترى انا شخص منوب، بوت الاتني بوت باتي يا بوت باتات بوت باتي شباب انتظر، بس انتظر اخلص الفيديو حتى انشره. طبعا شباب فيديو راح نشره يوم الخميس الساعة 3:45 أو 3:30، يعني بهالوقت صباحا قبل لا تروح المدرسة. شوف الفيديو وروح حط لي لايكات وتمتع. شباب شلون اسوي صورة مصغرة؟ اللي يعرف خلي يكتب لي بالتعليقات، مو ما جاء انا ما اعرف اسوي صورة مصغرة. شباب لايكك لا تنسى، و لايكك ارجع واقول لك لايك واشتراك بالقناة وما تخسر شي. طبعا شباب هنا جماعتي منوب وانا هم منوب، فهنا قعدوني على 4، ما قدرت اجيب اكثر من 4، لو لاعب رش كان جبت هواي كلات. طبعا شباب اسف لين ما كهربان والسماعات خربانات، الصوت مو واضح شوية، صوتي ما جاي يلعلع، مو مثل الفيديوهات او الفيديو دول القناة، بس مايك والصوت الحلواتي. طبعا لا تبحث فيديو مسحت هواي فيديوهات اللي مسحتهن. ليش انا مسح فيديوهات؟ ما منتج بيهن، ما مخلي لها صورة مصغرة، يعني مشاهداته يعني ضعاف كلش. الشباب طبعا انا صاحبي راح اجيب كل واحد، وبعد راح يقعدونا على 18. فهنا انا ضجيت كلش، مو صرت هنا منوب صراحة، ليش اكذب عليكم، انا صرت منوب. وش قد الوقت هنا؟ طبعا شباب ما يبين عندي من نص الإضاءة أنا. شباب لا تنسى لايك والاشتراك بالقناة، وهذول سحلونا. وهنا وصلنا نهاية الحلقة، خلي لايك واشتراك وفعل جرس التنبيهات، وتابعني على الانستغرام وما راح تصير شي، راح تربح مو راح اعطيك حساسية. وياكم النينجا وبحلقة جديدة، وهنا وصلنا نهاية المقطع، فبقيلكم بيس باي بيس. كافي والله دوختكم انا. يلا شباب وداعا. انا بشوف الكيدي، شوف الكيدي وين مبين اسمه مقطع على كل شي، وبيس.